ما تحكي معايا حد شيء. هي الحصة ذي الكل صوتكم واصل département racisme. هي قالت لكم بحذايا. شيء قلت توا شنو تراه قول قا قا قا. يا حباني يا ما عادش فاهم حتى شيء، يعني ما فهمتش علاش قاعد معاهم العباد هذوما يحكيوا هكا. والله لا فهمت، لين خسرت الوقت لين. stop، الحكاية نتاع جهويه هذه نحبها تتنحى بصفة نهائية، déjà واحلين في ال département نتاع العقلية بالنفاق نتاع الشعب، ما تزيدوش عليا انتوما. اسمع شوف تاني، ما عندي مشكلة مع حتى حد راواني، كان مع يجيو مسخونا بحوراتنا ومن بعد يروحوا. تحكي علي انا؟ ما نجوش على البحر بابا، نجو على الشراب والنظام. نظام، يقصد النظام. نظام السعدي. مستويات. والله وترتوا لي اعصابي بالحس والدبك نتاعكم. حكاية فارغة راه لازمنا نفهموها. فما توانسة خير من توانسة اخرين، باش نجموا نعيشوا ونتعايشوا مع بعضنا. مرزنا الخراش بيحكي هكا هو. بلدي يا بابا بلدي، تحبني كيفكم اوه شليكني لوكي وتبدا ترقص وتعمل في الحس. لا لا عيب والله عيب، كلنا وخيين، حد لا يقول لي شكون خير من شكون. والله يعطيك الصحة، هكاك نريضوا الجو وكل واحد يربح طويل. يربح، ايوا، هيك لين بنت فريخة نهار كامل تعمل في الخير مع العبيد، ولا بنت كمون، هيك قتلوا مسكتوا عاد. هاني نحسب في حسناتي ان شاء الله نخلط عليهم. لا لا مش بالرسمي نحسب، juste نخمم بيني وبين روحي. شوفوا يا جماعة، كل واحد يختار جهة يحكي عليها، يقول علاش ما تعجبوش ويقول حويجة باهية عليها، متفاهمين؟ مريقل يا غالي، juste بالله نقص شوية في الضوء، مش على حاجة، تبذروا. تبذروا مفيدة. هذه سمحة. ارتفاع une bassesse insoutenable. هيا السحبوب خلينا نبدو بجماعتين، الاول بالاول عندكم برشا فسيد، برشا فسيد. اي sport برشا فسيد. بناويتكم ما يصلحوش، يقروا في العاصمة، ما عندكمش الرجالة. اوه l'Étoile ما تكورش مليح. شنو؟ l'Étoile ما تكورش مليح؟ يا ولدي باش نشد نهرس مذهبوه هاني هذايا تو. ما صار شيء ما صار شيء. معناتها هذيك اكثر partie قلقتك. و voilà الكورة ديما عامله الخنان بينات العباد ومفرقه توانسة بينات بعضها، وانت اللي تحكي على سواحليه عاشرتهم تعرفهم. ما مغنيات الكورة الكل يقولوا كاك، وزيد يخطط فدليك عاشرتهم وعرفت الرجالة وبناوي تلصل، وزيد كل عام نصيف حذاهم. يا اخي احنا وين عنا نمشوا؟ اما هم كل نهار نهارين هم يقولوا علينا جبارة وجايين من ورا البلايك. هي ما نقصدوش عليكم انتم الكل، ماك تعرفني يعني كل صيف تجيو بحذانا ومرحبا بيكم، ونعرف زاد اللي من غير الفلاحة نتاعكم والسياحة البلاد تبرك وبرجوليه يعطيكم الصح. اي مادام الجورات والامور تريقلت انا ماشي بقضيه صغيرة وهاني راجع. سامعني عاش ولدي، اش تعمل انت هوني؟ كمل مليكتك رزينه. رزينه قصرنا اياها. ورحمة بويا الله ورزن منك. تحكي معانا يا صفيقه؟ هي العاصمة الثانية. حبه من حب وكره من كره، بورقيبة حط لكم تونس العاصمة على قلوبكم. بالله خلينا نحكيو امور قرايه، شكون يجي الاول في ليسيتكم وفي مناظراتكم؟ ما هم الصفاقسيه. اب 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 بارك الله عليكم، قريتوا فيه، لا قريتوا فيه، فهمني. موريس مالها يدبر خدمة مع ابوه، يعرس بنت عمه ويبني فوق امه. الحق نتاع ربي كان مش الخدمة نتاع الصفاقسيه راهي البلاد بركت ما كالعاد، واش خاصك جينا الكل خدامه كيفهم، راهي البلاد ناضت، كان سكروا عليكم l'autoroute ما تفوتوا بالشر. bien bien مرة هذه بالرسمي باش نتهنى. bien خيركم يا شباب، تدرون مصحة العيون clinique clinique. صح صح. اي جي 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 اخر فازة والله. clinique في الراس. قص. يو شباب، ان شاء الله عجبتكم الحلقة و surtout العبرة اللي وفات بها. الحسيلو توا باش نصدموا على برشا برشا des projets وحاجتنا بال maximum تاع عباد يمثلوا معانا. donc شنو تعملوا؟ ادخلوا في ال groupe فيسبوك نتاعنا تاع الهنيشن، déjà هنا نهبطوا ديما behind the scenes و casting ونحكي ونفركوهم على الاخر مع الناس الكل غادي، و déjà شطر افكارنا يجيونا من ال memes اللي تهبطوا فيهم غادي. الحسيلو تلقاو ال lien في ال description، ما تنساوش تتبعونا على الانستغرام، وتوا نخليوكم على ال bloopers. الاول بالاول عندكم برشا فسيد، برشا فسيد. اي sport برشا فسيد. يا حباني يا اسكت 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 علاه حباني انت تراه قول قا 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 ضم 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 ضم. stop، الحكاية نتاع الجهوية هذه نحب تتنحى بصفة نهائية، déjà ما تزيدونيش بالعقليه نتاع الشعب. stop، الحكاية هذه déjà واحد بالنفاق نتاع الشعب في ال département نتاع العقلية. تبدل مفيدة. العاصمة الثانية. علاه تعمل الحس الزايد يا انت ماكش في الكادر؟ علاه تحب توري روحك انت acteur في بالنا. خيركم يا شباب. هيا خيركم يا شباب. خيركم يا شباب، مصحة العيون. طيب.